صفحات عشان أبين هو ليه منكر، في حين إنه لما قال منكر في أيامه كان طالب الحديث عارف ليه هو منكر. قلت إزاي؟ وده طبعا يعني إشارة من قول النبي عليه الصلاة والسلام على مشارف الساعة يرفع العلم ويظهر الجهل. فالعلم كل يوم بيرفع، يعني من 100 سنة مثلا ما كانش طلبة علم زينا، وبعد 100 سنة طلبة العلم الجايين مش زينا. احنا بالنسبة لهم هنبقى أئمة، برغم ان احنا دلوقتي يعني ممكن نرجم بالحجارة عشان مثلا بتكلم في العلم وبتاعه، وانت مين عشان تتكلم في العلم؟ لا، بعد 50 سنة هكون انا احد الأئمة، يقول لك ده فلان افتى وفلان قال وفلان عمل، كيف تخالف فلانا مع ان فلان ده في اياميه ولا حد كان بيلتفت له ولا حد معبره الى اخره يعني. فكل ما احنا بنصل الى مشارف الساعه العلم بيرفع لحد ما ينتهي رفع العلم برفع القرآن من الصدور. انت معاك آية في صدرك، نمت قمت من النوم مش موجودة في صدرك، ادي بقى. فلما الأدلة ترفع وواحد حتى مخلص وعايز يعرف ده حرام ولا حلال ما يلاقيش دليل، لا دليل حرمة ولا دليل حل، يبتدي يقول أرأيت بقى، كل واحد بمزاجه، كل واحد يتكلم عنده، والعلم بقى يرفع لحد ما القرآن يرفع كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يسرى عليه في ليلة فيؤخذ ويرفع من صدور الناس وهم نايمين فيصبحون لا آية في صدر بني آدم على وجه الأرض. حينئذ يكون هؤلاء هم شرار الخلق وعليهم تقوم الساعة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. يعني الله المستعان. نعم. بالنسبة للحديث اللي هو سنن أبي داوود، الايه؟ حديث في سنن أبي داوود عن أبي هريرة اللي هو بيتكلم عن نزول سيدنا عيسى وقام ثم توفى وصلى عليه. ذكر لما كده يعني بعد الصحيح فرجع الإمام الألباني كاتب اللي هو مصطلح الحاكم وقال صحيح الإسناد وقاه الذهبي والكامل بقوا على ذلك. هل صحة الإسناد يعني دليل على صحة المتن؟ يعني سؤالك هل صحة الإسناد تدل على صحة المتن؟ لا، مش لازم، لأن الإسناد قد يكون مشتمل على علة، والعلة دي ما تجيش أو ما تعرفش إلا بأسانيد أخرى. يعني مثلا حديث يرويه سفيان بن عيينة، أنا هجيب لكم إسناد سبيك الذهب، تمام؟ سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة، ده إسناد